في عام 1992 كريس هيوبر سائق الدراجة قطع 200 متر بزمن أزيز 6.509. لكن في عام 2001 قام سام وايتنغهام بضرب هيوبر بفارق 19 كيلومتر في الساعة. ما هو الزمن الذي قضاه وايتنغهام للتفوق على هيوبر؟ إذن خلونا أول شيء نرسم حالة هيوبر. هذا الطريق، وهذه هي مركبة هيوبر تتحرك بسرعة، مو معطيني إياها بالسؤال، لكن المسافة من A إلى B معطيني إياها بالسؤال، اللي هي تقدر 200 متر. والزمن معطيني إياه زمن هيوبر اللي هو 6.509 ثانية. الحين وايتنغهام فإذن راح نرسم الطريق مرة ثانية، هو نفسه ما تغير، طوله 200 متر. فهذه النقطة A وهذه النقطة B. هذه هي مركبة وايتنغهام، يتحرك بسرعة معينة. قال لي المسألة أنه تفوق على هيوبر بسرعة 19 كيلومتر على الساعة. يعني هذا يعني أن سرعة وايتنغهام تساوي سرعة هيوبر وزيادة عليها هذا الفارق اللي معطيني إياه بالسؤال. والمسافة هي نفسها لأن الطريق نفسه، فإذا كان الطريق مو نفسه أكيد راح تختل العدالة في هذه الناحية. وهو يبي زمن وايتنغهام من A إلى B. الحين إيش راح نسوي؟ أول شيء لازم نطلع سرعة هيوبر، لأن سرعة وايتنغهام معتمدة عليها، وبعدها لما نطلع سرعة وايتنغهام راح نقدر نوجد زمن الأزيز لوايتنغهام. فإذن أول شيء زمن هيوبر. زمن هيوبر هو المسافة اللي يقطعها هيوبر خلال زمن معين. فإذن المسافة قطع 200 متر على 6.509. كل هذا بالآلة الحاسبة راح يطلع 30.73 متر على الثانية. خلنا نوجد سرعة وايتنغهام، ناخذ هالمعادلة هذه ونوجدها. فسرعة هني أنا كاتب مرتين وايتنغهام، فراح أمسح هذه وراح أكتب هني وايتنغهام وهني هيوبر. فإذن سرعة وايتنغهام هي سرعة هيوبر اللي هي 30، أو خلونا نحط المعادلة أول شيء، هي سرعة هيوبر زائد الفارق اللي يتفوق فيه وايتنغهام على هيوبر. فسرعة وايتنغهام تساوي سرعة هيوبر اللي هي 30.73. لكن ما أقدر أجمع عليها 19. ليش؟ لأن وحدة 19 كيلومتر على الساعة، فلازم أحولها. شلون أحولها؟ بهالطريقة هذه. أول شيء أحط المعطى 19 كيلومتر على الساعة. تقدر تحل عن طريق تحليل الأبعاد، لكن إذا تحب الحفظ احفظ معامل التحويل هذا. راح أضرب فوق ب1000 وتحت راح أقسم على 3600. بهالطريقة راح تتحول الوحدة عندي متر على الثانية. فإذا لما نسوي كذي راح تطلع ويانا السرعة 5.27
8. راح أجمعها على سرعة هيوبر فزائد 5.278. كل هذا راح يعطيني تكون تقريبا 36 متر. هذه السرعة متر على الثانية. الحين بهذه الحالة نقدر نوجد زمن اللي قطع فيه وايتنغهام من A إلى B. فإذا الزمن هي المسافة المقطوعة خلال سرعة معينة. المسافة 200 والسرعة سرعة وايتنغهام اللي هي 36 تقريبا. فراح يطلع وياي الزمن 5.55 دوري ثانية. وهذا دليل أن الإجابة صحيحة. ليش؟ لأنه أخذ زمن أقل من هيوبر عشان يقطع نفس المسافة.